نعودكم في حصة راديو كيباك بلوس ماك بلوس. هذه الحصة اللي تجيكم على اليوتيوب اون ديريكت، وعندكم بيان سور لاباج فيسبوك تاعكم راديو كيباك بلوس. تقدروا تخليو لنا دي كومونتير، ولا بلوتار تقدروا تفرجوا هذه ليميسيون. بالنسبة اللي راتاو ليميسيون اون ديريكت تقدروا تفرجونا اون بودكاست. لكن نستناو بوكو بلوس، البلوز امبورطون هو الاقتراحات ولي كريتيك نتاعكم. دونك ما تبخلوش علينا بلي كريتيك، احنا جوستومون بلي كريتيك تاعكم نحسنوا من المنتوج نتاعنا. المنتوج ماشي الفلاحي، لانه المنتوج الفلاحي هذا راح يحكي عليه خونا جمال سلامي اللي هو سبيسياليست في الاغرونومي. لكن في ليميسيون راديو كيباك بلوس ماك بلوس هو راح يحكي على حوايج بزاف، لكن الخطره هذه سبيسيالمون شوفوشي انه في الدومين تاع الاغرونومي راح يحكي لنا على ارتفاع الاسعار، لا فلومبي دي بري تاع لي فروي ليغوم في هذه لا سيزون. اي اون با كومبري علاش حنا قلنا بركش dû à l'inflation, mais finalement non, c'est pas ça l'explication jamais. La machine est l'inflation, parce que l'inflation 1%. L'année passée, 2015, c'était 1%, mais les augmentations de prix, c'est pas 1%, parce que quand tu donnes des exemples, les chefs la l'étude, quand 0,99 l'année passée, donc là, 1,99, يعني 100% راهي تدوب. الفلفله راه يطلع فوق $10 الكيلو، طوماطيس باسكو انت كتشوف بلا ليفرو كاع كنا كونتر بالكيلو، دونك سي سا، دونك سي انورم. وكنزيدوا لها ثاني لوطخ فاكتور كان اللي قال لك باللي سي الدولار، مي الدولار ثاني الدولار هذه طاح شويه مي سي با 100% ولا 200% لي بري باش يزيدوا هكاك. كاين دوطر فاكتور كي انفلونس هاد الاخر. قبل ما نروحوا لي زوت فاكتور لازم نهضروا على لو مارشي نتاعنا، لو مارشي تاع الخضره تاع لي فروي ليغوم. دونك حنا كيما على بالك لو كندا il importe presque à 80% les légumes تاعو. de novembre à juin نهضروا الكيباك بلا ما نروحوا لكندا، il y a pas de production هنا. quelques serres هكذاك mais ça coûte cher pour les chauffer كلش، donc ça peut pas suffire à la demande québécoise. donc on importe de novembre jusqu'à juin toutes les légumes, les fruits et légumes, mais il n'y a pas de légumes parce que l'hiver, donc on ne peut pas produire. يعني جمال انت في الدومان علاش ما يخدموش في الصيف ويكونسيرفيوهم في الشتاء؟ باسكو عندنا الاراضي تاع الحكايه. سي سا، هذا كان نديروها بصح واش نقدروا نكونسيرفيو؟ بوم دو تير اون امبورت با، نكفيو رواحنا. ايوا نصدروا البصله ثانيك ها، البصله اللي تبغيها بزاف نتايا، بصح على بالي تحب انت بزاف. واش ثاني كاين لي شو quand ça peut aller jusqu'à 3-4 mois de conservation. Les carottes, l'ail, ça se conserve. Ça, tomates, laitue, donc les poivrons, les fruits, ça se conserve pas. Tomates, à part les Italiens, ils se sortent dans le garage, on a les pots, on conserve pour le pizza, les pâtes, ça, chelada ou كلش. ما كانش. On doit importer les légumes من الآخر. Donc la zone de la production des légumes, donc on doit les importer. L'été, il y a de l'autosuffisance, on exporte, mais l'hiver arrivé, donc on arrête, on peut pas produire, donc on doit importer. Donc les voisins تاعنا le sud, qui on va importer mais le sud. Le sud, donc c'est les États-Unis, c'est le Mexique. Là donc d'ailleurs ils ont créé un seul marché unique qu'ils ont appelé l'ALENA. Donc ouais. Donc داروا un accord de libre-échange Nord-Amérique. Le Canada, les États-Unis, le Mexique. Donc il y a une population تاع قريب 480 millions d'habitants هاد الاخر، وكرياو بيناتهم une zone de libre-échange كيما l'Europe، كيما داروا لا كوميتي اوروبيان وما داروا هنا. لكن داروها غير في الفلاحه ولا داروها في كلش؟ دونك هما في كلش. دونك libre-échange entre les pays هادو. دونك يا با تاكس. ينحوا لي تاكس، لا دوان، يا دي فاسيليتي في هذا كلش. دونك انا ما تاكسي كتا ما تاكسيني، انا مديك لا دوان تبيع عندي كيما نبيع عندك، دونك يا با دو. مي هذه جيماجين في فائده الكندا بوكو بليس باسكو هي اللي محتاجه ليفير، عندها شعب كبير باش توكلوا يعني. نو امريكان ثاني كيما احنا باغ اكزومبل سي تو ريغارد لا كاليفورني. لا كاليفورني في الصيف عندهم يبقى با برودوير، يفي تري شو، دونك الشلاضه وهذوك لي ليغيم كلشي حنا نبيعوا لهم، دونك حنا نبيعوا الامريكان. صح، ويضربوا الدلاع. يضربوا الدلاع تاع المكسيك هذاك تاعي سي سا. وثانيك يا د لا كونكورونس، ميم سي البرودويز عندك نيويورك هنا قريب لينا، ليطا تاع نيويورك، نيو جيرسي، نيويورك هذو اللي هنايا، دونك هما يفول اشتي، يحبوا يشروا ليغيم، عندهم منا مونريال لي فرونتيير 6 heures 5 heures de route، لو كاميون الخضره راهي عندهم،
اوكي اسكو يشري من عندنا 5 باش نقولوا خويا جبل سي ريان دي تو. سي ريان دي تو. اوكي بصح لو كان يحب يشري من لا كاليفورنيا من الماريكان 3 جور 4 جور دو روت. دونك سي سا، دونك سي لو مارشي، عنده لو مارشي لو بلو بري. دونك هذا هو يعني هو يشوف الدولار، يشوف الدولار تاعو كاليفورنيا اون بلوس الدولار طايح، هو المارشي لو بلو بري ولا كاليتي. وعندك دوك هما ما يشوفش الامريكان ولا مارشي يشري من الداخل ولا تما. هذه في وقت البحبوحه يعني في الصيف. في وقت الصيف صح. وكاين حق ليفار حنا اون فيرم وهما يفتحوا لا كاليفورني. هذا هو لا بيريود دو برودكسيون تاعهم. لا فلوريد لا كوت است لا كوت اوست تاع الامريكان والمكسيك ثاني. دونك هما اي فون كومونسي ا نو زاليمونتي. جينيرالمون سي لي ميم بري تقريبا، تزيد شويه برك في الاخر تاع الترونسبور ولا كيما هبط الدولار. نورمالمون الا كنت تشريها ب 1 دولار تشريها ب 1 20 1 30 1 50. البترول طاح يعني الكربيرون طاح. سي سا. مي كاين نوتخ فاكتور اللي طلعنا لي بري، لا ميتيو. سي لا ميتيو. هذا هو عرفت احمد دار حاجه. احمد موار هذاك دونك احمد ما ديناهاش فيه، ما درناش عليه، ما هضرناش على لا ميتيو. لازم تهضروا على لا ميتيو. دونك ديبي تاع ليفر هذا يا يو دي بلوي ديليفيان في لا فلوريد، يا يو دو جيل في المكسيك، لا سيشرس في لا كاليفورني. دونك ندبه كبيره. دونك يا يو دي روتار دو برودكسيون في لا ليغون. كي حنا حبسنا لا برودكسيون في اكتوبر ديبي نوفمبر باسكو الجيل سي فيني، الناس جات تشري في المارشي ما كانش. يعني المشكله هذه كما دارها الحاج نينيو. الحاج نينيو. دونك سي سا. Il y a eu beaucoup de, même jusqu'à maintenant, la pluie في la Floride ou le jet Mexique où il y a eu beaucoup de retard. Donc la production تاعها ما كانتش واجده. Donc la demande بزاف، l'offre قليله، طلعوا لي بري. يعني انا يعني شويه بسذاجتي يعني كنت فاهم باللي نينيو رحمنا شويه باسكو الكندا ليفر تاعها دوفيان دو بلوز اون بلو دو. راك تشوف يعني التمبيراتور في الكيباك على غير العاده يعني سخونين بارابور لي. مي نينيو عنده دوطر افونتاج باسكو لا كاليفورني لو بروبليم تاعها سي لا سيشريس. دركا راهم ينحوا في الشجار تاع لي زاموند يقول يا با دو. كاليفورني لاس فيغاس عندهم لا مونطان هذيك الفوق فيها الثلج. الثلج هذا كيدوب داروا دي باراج والصحراء ردوها جنه من لي باراج. بصح دوبوي بليزيور زاني الثلج راه ينقص ينقص ينقص. دونك يا با دو يا ان بروبليماتيك دو سيشريس في لا كاليفورني. مي افيك النينيو تاع العام هذا اللي جاز قال لك يوراد لا بلوي. دونك لا برودكسيون ايفيكتيفمون ميم في لا كاليفورني دونك بالزايد لا برودكسيون راح تطلع. دونك لي جون لي سبيسياليست قال لك باللي من لي زافونتاج تاع انينيو في لا كاليفورني لا برودكسيون راح تزيد ولي بري يفون ستاغني يفون بلافوني، ماش راح يطلعوا اكثر من هذا الشيء. هذا واش يطلعوا اكثر من الشيء اللي راهم دركا، ما يطلعوا اكثر من هذا الشيء هذاك. مي راهم يهبطوا. صباح ندير الدوره شويه طوماطيش راهي 1.50 وكاع ماهيش لا ليفر و 1.99 في ماكسي. كنت درت لنا فيتير دير فيتير بلي بري تاعها تما. دونك اون كرو هذا هو سي لافونتاج تاع ان مارشي اوفير. سي سا سيتي بلوس بينيفيك لينا لكندا باسكو لي زيتازوني يا اون اوغمونطاسيون لا ديموغرافي راهم يزيدوا ولا برودكسيون راهي تهبط تاعهم. دونك يدواف امبورتي. Donc c'est à l'avantage du Canada. Rien que le Québec, les échanges depuis 80, parce que là l'ENA c'était en 94, jusqu'à maintenant, ils ont augmenté de 30%. 94 كيفاش كانت الكندا يعني كيفاش كانت تدير في لي 8 موا ولا 9 موا ديفير هذو؟ نو كانوا يشروا بصح هذيك لا تاكس لا دوان من كانت بلو شير كما كو دركا. هذا هو. وثانيك اون برودويزي بو. حنا كيف فتحنا اون برودويزي بور اكسبورتي. Jusqu'à 80, rien que le Québec, ça a monté de 30% les exportations américaines. Donc c'était beaucoup plus bénéfique le Canada ou l'Américain. Donc jusqu'à, je pense que c'était genre dans les 300 milliards, quelque chose comme ça, rien qu'en exportation. Donc parce que les exportations le Canada, toutes les exportations, 75% des exportations canadiennes, c'est vers les États-Unis. D'accord. Donc elle a dit qu'on a intérêt de garder les bonnes relations avec les Américains. Et une autre chose, c'est ça. كاين تقول لي نقدروا نجيبوا لي ليغوم باغ اكزومبل من لوروب سيرتو هذوك اللي فواياجيو واللي ما يخسروش. مي عم داروا دانييرمون تاع ليبر ايشونج راهي سون تران نيغوسي هاربر الى سيني مع لونيون اوروبيان. مي ا كوز دو سيرتان ريغل اللي عندنا هنايا تاع لا جيستيون دو لوفر. On favorise le marché nord-américain. On favorise كاين كيما لي زو كيما الحليب كيما هذوك
دونك ان بري اونيك يا با دو كونكورونس ما تقدرش لي فرونسي ولا ما يقدروش هنا يجي بيف با برودوير دونك ا كوز دو سا راهم هما ثاني كي غالقين قال لك اون بو با فو اكسبورتي ولا المارشي بور لو مومون يلي فيرمي مع لوروب. مي جيماجين كو لا كريز هذه راح تروح الا كانت راح تروح هذه ملاحه للكونسوماتور نو سافا يعني بوتيتر سافا نوير لي بروديكتور هنايا تاع يعني الفرماج ولا دونك سي سا هما مش حابين يفول با باسكو لي بروديكتور يفول غاردي هذا فيرمي لو بري اللي غارونتي لو بري تاع الحليب اللي توجور غارونتي تاع الحليب تاع البيض دونك اللي توجور غارونتي هذه اسمها لا جيستيون دو لوفر دونك ان بري غارونتي الفلاح توجور عنده لو بري تاعو هذاك ما يطلع ما يهبط على هذيك لو بري تاع الحليب هنايا كون تروح تشري توجور 6.65 6.99 تهبط الامريكان لو غالون سي $2 ولا سي موان شار دونك يطلع ويهبط كيما البترول كيما لي زوت ليغيم كيما الخضره كيما هذوك الا هنايا هنا برك عندنا هذا لو بري دونك لي زوروبيان قال لك باش نديروا معكم لي زيشونج لازم تنحيوا هذا لو ريغلومون سي سا كي اون تران دو سون تران دو نيغوسيي D'accord. Avec l'OFTA. Donc, c'est ça. En grosso modo, l'explication, les prix augmentent, mais d'après Jamal, pas aussi, une augmentation pas aussi significative que قبل يعني. Il y a l'Institut d'études alimentaires de Guelph, à l'université de Guelph. Ils ont analysé l'année 2015. Les ménages, ils ont payé en plus, en moyenne, $325 de plus à cause de l'augmentation l'année passée. Et ils ont chiffré, ils ont des prévisions pour 2016, ça va être 345. On gagne $350 de plus pour le ménage. Ou au matin, ils ont sorti l'alimentation coûte au ménage canadien en moyenne $6,000. $6,000, les dépenses des ménages, ça c'est $6,000. Maintenant, 1,300 fruits et légumes. ريك صح. ريك $1,300 هذه اون موين دونك هذه سوجي واحد اخر خونا جمال ان شاء الله الوقت اليوم ما يكفيناش لكن الحصه الجايه انا ماذا بيا كنت وجد لي حاجه لانه انا قريت حاجه هكا عدات يعني في لي ريزو سوسيو تقول باللي اونتر ان كومباريزون غير تاع 25 ا 30 باللي الحبه تاع التفاح نتاع يا 30 الفو ميتنون 12 حبه تاع تفاح حبه تاع تشينا الفو 25 حبه تاع تشينا يعني في لا كاليتي نوتريتيف تاعها هذه نحكيو عليها بتاتر الخطره الجايه اللي تقدر توجد لنا سوجي باراي يعني القيمه الغذائيه والقيمه نتاع الفائده نتاع لو فروي تبدلت بارابور من بكري لبرك اسكو سي فري سي اون يوتوبي دونك هاد لي كيستيون ان شاء الله جمال سلامي اللي هو متخصص في لاغرونومي راح يريبوندي لنا عليهم ان شاء الله وانتم نقول لكم باللي تبقاو معنا في حصه راديو بليتو في قناه راديو كيباك بلوس. هذه الحصه تاع ماك بلوس خلاص راهي خلصت لانه من بعد كاين حصه الاندكس مع اخونا سليم دونك ما تقطعوش بقاو متواصلين معنا اون ديريكت لايف على قناه اليوتيوب تكتبوا /راديو كيباك بلوس ولا عندكم الفيسبوك تاعكم اللي هو راديو كيباك بلوس اعطيو لنا لي كومونتير ان شاء الله نستفادوا بهم ونفيدكم ان شاء الله في المستقبل. ديسي لا زين نقول لكم تشاو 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 تشاو.